بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم انا رايحه نوري لكم كيفاش نديرو لا موديليزاسيون تاع لو فيروس كورونا. لا بروميير دي شوز باش نقدروا نديرو لانيماسيون ولا نديرو له اوتر شوز، نزيدو له لو سون ولا نديرو ان بتي مونتاج. دونك دابور اون فا فير لا موديليزاسيون. واش معناتها لا موديليزاسيون؟ سي كو رانا رايحين نكرييو نخدمو اون 3 دي الفيروس كورونا. كش رايحين نديسينيوه بصح اون 3 دي كيما راكم تشوفوا فيه. راني بديت نخدم فيه. ها نقدر نشوفو لي 3 فاس. ها كاع لي فاس من اكس y و z. ها 3 فاس. هاد لي فيروس جو لي زي كرييتهم باش نوريهم لكم. بون كيفاش دوكا نكرييو هاد لي فيروس هادو؟ واش ندير نسبريميهم باش نخدموهم مع بعض. ديليت، نزيد نسبريمي هذا اكس ديليت، نزيد نسبريمي هذا اكس ديليت. واش ندير اد مش ايكوسفير وندير لها اس باش نكبرها شويه. هكذا راني كبرتها شويه. ومن بعد ندير لها اد موديفاير ندير سبديفيزيون دو سيرفاس. راكم تعرفوا سبديفيزيون دو سيرفاس باش تزيد لنا في لا كاليتي. فوالا سبديفيزيون دو سيرفاس. فوالا جو كليك. ومن بعد هنايا واش ندير؟ هنايا لو راندر هنا ندير 3 وهنايا ندير 3 وهنايا ندير 3 كيما راهي نخليها 3. دونك فوالا ها هي ليكوسفير نتاعي كيفاش ولات، لا كاليتي نتاعها ولات زادت. راكم تشوفوا هذوك لي بتي تريونغل لي بتي كاري اللي كانوا قلال ولاو بزاف. هذه هي لا سبديفيزيون دو سيرفاس. دوكا نبدا نخدم عليها. باش نخدم عليها بيان سور نروح لمود ايديت. نجي هنايا ايديت مود. كل مره راني نكبر لكم باش تشوفوا. هاهو ايديت مود كان في اوبجيكت مود. دوكا نروح ايديت مود هكذا. فوالا شوفوا لهنايا ما جاتنيش باسكو ما عجبني با ابليكي، ما ابليكيتش. نعاود نولي لاوبجيكت مود، نروح لهذيك اللي درت لها سبديفيزيون دو سيرفاس. شوفوا قبيله درنا سبديفيزيون دو سيرفاس بصح ما درناش ابليكي. نديرو ابلاي، نديرو ابليكي، نابليكيو باش نقدروا نخدموا. فوالا دوكا نعاود نولي كيما قلنا توتالور من الاوبجيكت مود نروحو لايديت مود. ها نروحو لايديت مود. فوالا دوكا واش نديرو؟ نجيو نسيليكسيونو اون سيرفاس. شوفوا لهنايا هاد لوتي هذا نديو هذا. دوكا ندير هنايا نسيليكسيون نخدمو بلي بوين. هنا بلي زاريت. لاحظوا هنايا كاين نحط هنا نخدمو بلي بوين هما لي فيرتكس. ولا خدمنا هنايا نخدمو بلي ادك كيشغل لي زاريت. وهنايا نخدمو بلي سيرفاس. نكليك على هذا باش راح نخدم بلي سيرفاس. F9 جو سيليكسيون اون سيرفاس. بصح انا دوك راني حابه هذه ندير لها ان اكسترود كيما هكذا. بصح بون نعاود نوسي كونترول زد باش ندير لوط. بصح انا ما نديرش وحده برك، ندير بزاف باسكو لو فيروس كورونا راه عنده بزاف هذوك اللي كيشغل لي فونتوز، هذوك الرجلين، هذوك لي بي لي دايرين به عنده بزاف. دونك باش يولي يخرجوا لي بزاف وبطريقه عشوائيه واش ندير لهنايا؟ نروح لاحظوا نروح لهنا لسيليكت. نكبر لكم باش تشوفوها. نروح لسيليكت نفتحها. شوفوا لهنايا واش كاين راندوم سيليكت راندوم. معناتها لا سيليكسيون بطريقه عشوائيه. نوصلها كيما هكذا. شوفوا كيش سيليكسيون بطريقه عشوائيه. نجي لهنايا هذا يخرج لكم صديبون، يخرج لكم 10% صديبون، يخرج لكم. لو كان شوفوا لو كان نكبروها 10 يوليو يخرجوا لنا بزاف لا سيليكسيون. لو كان نكبروها ل 15 مثلا تزيد اكثر يخرجوا لنا بزاف لي بي. دونك انا شفت بلي الانسب نديرو 5% كيما هكذا. ولا شفناها تخص نزيدو لها. وهنا نخليوها نديرو لها 1 هكذا. سي بون. دوكا نشوفها. شوفوا لاحظوا كيفاش درت لنا اون سيليكسيون الياتوار. درت لنا سيليكسيون عشوائيه. سيليكسيونات هذا طريقه عشوائيه. واش ندير؟ دوكا ندير اكسترود. بصح ما نديرش اكسترود كيما المعتاد ندير الاو ونسحب.
نكليكي هنايا في هذا الفراغ هذا ونكليكي بالبوطون دروا ونخير extrude individual faces. بون نكبرها باش تشوفوها. extrude individual faces فوالا ونسحبها شويه. بون نقص فوالا ونسحبها شويه. ها لاحظوا ابوبخي كيما هكذا. ما ديروها عاليه بزاف كيش غير تاع الصح الرجلين تاع الكورونا. ومن بعد نزيدوا واحده اخرى extrude individual faces. لاحظوا فوالا دوكا سي بون. شوفوا باش ندير ليكسترود على دو فوا هذه. بون نكبرها باش تشوفوها. شوفوا لاحظوا هذه وهذه هي على دو فوا باسكو الجهه العلويه ومن بعد انا راح ندير لها اس راح نحلها. سي بوغ سا لي لازم نديروها على دو فوا. دوكا واش ندير نجي لهنايا هذا لوتي اللي راكم تشوفوا فيه. هذا لوتي اللي راكم تشوفوا فيه نكبروا شويه. هذا لوتي هذا نفتحوه من هنايا ونخير individual origins هكذا. خيرته. واش ندير دركا ندير اس ونكبر لي فاس كيما حبيت. هاي نسحب لا سوري ونكبر. راني كبرتهم نوسي حجم مناسب. مثلا هذا الحجم هذا مناسب. شوفوا واش درت كيشغل راني وسيت الرجلين نتاع هذوك لي فونتوز. راني كريت دي فونتوز كيشغل لي بي نتاع الكورونا. مش عارف اسمهم لي بي ولا نسقسيو لي بيولوجيست خديجه على بالها نورمالمون. خديجه انجينيور اون بيولوجي هي تشرح لنا. هيا خديجه ومن بعد قولي لنا كيش يسموهم هاد لي بي هادو نتاع الكورونا. واش ندير دركا نروح لاد موديفيور. بون دركا واش نديرو شوفوا لا كاليتي ماهيش مليحه مالغري وسينا لي فونتوز. لازمنا نسقمو لا كاليتي. لا كاليتي دائما نسقموها بلو موديفيور سوبديفيزيون دو سيرفاس. نعاود نولي اد موديفيور. بون نكبر لكم كل مره باش اد موديفيور. واش بلو موديفيور سوبديفيزيون دو سيرفاس. ولا هي سوبديفيزيون دو سيرفاس ها هي. بون جو نكبر كيف ها سوبديفيزيون دو سيرفاس ونكليك. ها subdivision de surface. نوصي دوكا لا كاليتي نوصيها لي رونجي نوصيها زوج. viewport 2. لا كاليتي لا ميم شوز نديرها 2 فوالا. ومن بعد نشوف بلي سي بون على ابارامون سي بون. واش ندير بون نكبرها لكم تشوفوا واش درت. 9 فوالا. ها هي واش درت. نوصي دوكا ابلاي ابليكي. ما نقدرش نابليكي. علاش ما نقدرش نابليكي؟ شكون يقدر يقول لي؟ دوكا راكم معايا دوكا تقولوا لي ما نقدرش نابليكي باسكو راني ام الخير على بالها. كان تقول لي ما تقدرش تابليكي باسكو راكي في لو مود ايديت تو سامبلومون. راني في لو مود ايديت. باش نقدر نابليكي نروح للاوبجيكت مود ياك هكذا. واش ندير نابليكي نروح نوسي ابلاي فوالا باش نكمل نخدم. خلاص جي ابليكي لو موديفيور لي درتو تاع سوبديفيزيون دو سيرفاس. شوفوا لاحظوا الكورونا نتاعي بدات تشكل لي. مي راكم تشوفوا هاد لي بتي كاري اللي راهم لهنايا ماشي شابين. لازم ندير ان ليساج. لو ليساج اللي يدير هكذا باش يزيد لا كاليتي. ها هنايا نروح الاوبجيكت شاد سموث. بون نكبر لكم شويه. شاد سموث. بون لاحظوا راحت الاوبجيكت شاد سموث. لاحظوا كيفاش لا كاليتي ولات لي شابه. فوالا بون جوسكا ميتنون راني قريب نكمل كورونا نتاعي. بصح بقى لي باش ما تجينيش هاد لابارتي هذه اللي بزاف نديرها كشغل موجه شويه كيشغل السحاب هكذا كيشغل. المهم ماشي لي سقع هكذا. متعودش الكورونا تكون لي سقع هكذا وشابه. نرجعها. واش ندير لها صافي ندير كاين ان موديفيور اسمه دي سبيس. هذا الموديفيور ديو ان موديفيور دي سبيس. شوفوا واش خرج لي.